السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم اخوتي؟ لاباس. انا نقول لكم كلشي حمق، غير انا اللي عندي شوية العقل. عاش الملك و شي البوليس ظريفين، الله يعمر هذا كلهم. ملي كنت انا بالزنق، ملي كنت حتى commissariat، كان مهلين فيا، ولات الخير ولات الكرم، والله يعمرها دار. سيري بنيتك وما تخافيش. والناس رجولة، واحد فايق من الصباح ما خدام ما خدام، بوليس طلع خايبين، وانت ليه خايب؟ مام هو داير خدمته. عاش الملك، عاش السلطان، تنحترمهم تنقدرهم. هما الحمامة تيحترموا القيمة ديالهم، ملي جيتيهم يحترموك، اي حاجة يحترموك. الزين بالعقل كلشي كاين. الناس كلهم الله يعمرها دار، كلهم ظريفين. اي commissariat الله يعمر، المخزن ما تيظلم حد، وحامينا كلشي. عاش الملك، تحيات السلطان، وعاش الملك. تنبغي الملك وفوق راسنا. ايوا تنعاود لكم الخوت كلكم، ما تيش واحد البوليس يدار معاه، والله يحسن يدير خدمته. واحد عيل البوليس يقول فاهم تاكل ضرب ضرب تانو مع البولي باش يخدم يجيب ديك الريالات. تيحترم الوطن ديالنا، نحترمو القيمة ديالنا الزوينين، تنحترمو كلهم تنحترمو. الانسان يحترم الكسوة ديالو، وديما يحترمو الكسوة ديالو. ومن الانسان يشوف السيدة تيحترموني، خصني انا ندير الجواب. الانسان تبقى عزيز ديما، الوطن نبوسو الملك، الوطن ديما نحترموه، ديما واخا نكونو خايبين نحترمو القيمة ديالو، باش هو يقولك مربي هاد السيد احترمني، دار قيمة احترمني، تانا نعطيه قيمة. الانسان بابا لاش ولا تيبغي القيمة ديالو، تتحترميه تيحترمك، تا هو تيحترمك، دوز تبقى عزيز عندك. الوطن ديما نحترمو، نبقى عزيز عندهم، ما نكونش خايبين معاهم. التحية اللي تيحترم الوطن تيحترم البوليس، الله يخليه لينا والله يطول، الله يشافي لينا سيدنا. اللي بغى الخير لسيدنا الله يعطيه ليه. هذاك اللي تيعين عسكري اللي كان ومشى للجزائر، انت كبرتي وليتي راجل، اسمح لي. الوطن عاش الملك، عزت سيدنا والملك، الملك الحبيب اللي هاز القوم البشر، اللي هاز القوم البشر. ما نبقاوش بحال سيدنا ديالنا. المغرب زوين، شي تيهز شي، وحنا نضربون ونفوتوش بعضياتنا. يموتوا يا المسمومات يا الجزائريين، موتوا يا المسمومات، موصو موتوا. قتلتونا، قتلناكم، واخا ما ربحناش قتلناكم. حنا ربحنا المغرب، الحمد لله ربحنا المغرب، ديما المغرب. ما انا عاش سيدنا الله يطول عمره، المخزن كلشي تحترمنا، كنا زوينين. تحيات خوتي، تحيات، الله يكون الخير.